تقصدي مين يا خالتي؟ بابلو يا تروح، بابلو. توحة مت يا توحة. ده ايه ده؟ ممكن افهم انت عايزه مننا ايه بالظبط؟ منك انت؟ مش بتلوفي على بابلو؟ يعني ايه بلوف؟ بعدين انت مالك اصلا؟ ايه اللي بيني وبين بابلو؟ انا فهمك يا حبيبتي، ممكن افهم انت هتتجوزي انت وبابلو ازاي؟ ومين قال ان انا هتجوزه؟ هو يا اختي اللي قال لي، قال لي على كل حاجه. هو قال، بس انا لسه ما وافقتش، يعني مستنيه اشوف البروبوزل بتاعته، يا اما هوافق يا اما لا. قولي لي يا اختي، هي بتقول ايه؟ ما شافتش ايه؟ استني يا خالتي، بقول لك ايه؟ انا فاهماكي كويس قوي، انت موافقه من زمان، بس اللي انا مش فاهماه هتتجوزيه ازاي؟ هو من عالم وانت من عالم تاني خالص، اذا كان امه مش فاهمه انت بتقولي ايه من اصله. دي حاجه بيني وبينه. طب ايه رايك تروحي انت تسالي بابلو ويقول لك هو فارق معايا ولا لا؟ واساله هو ليه؟ انا بسالك انت. وبتساليني ليه؟ ما تقوليليش علشان اصحاب ومتربيين مع بعض والعيش والملح. عشان بحبه. ايوه كده، جيبي من الاخر. اكشفي ورقك وخلي اللعبه على المكشوف. الجواز مش لعبه يا حبيبتي، الجواز حياه وعشره وعيش وملح وعيال، والعالم اللي انت بتقولي عشتي فيه ده ولا تعرفي عنه حاجه، وانا وبابلو من توب واحد. بس الفرق ان معايا التوب بتاعه هينضف وهيبقى اغلى. انسي يا حبيبتي، مش هيحصل. هتغصبي عليا يا طنط؟ لا يا روحي، هفتح عينيه عشان انا موافقه على كل كلمه توحى قالتها. حرام عليكي يا طنط، ليه تكسري قلبه؟ ده انا وهو بنحب بعض قوي، وما اظنش ان في اي حد يقدر يساعده قد. اظن ان دي اكتر حاجه الام بتتمناها لابنها، ولا ايه؟ يعني انا عشان افرح الواد يومين اخسره العمر كله؟ دي مش في دماغها اصلا ولا على بالها الكلام اللي انت بتقوليه. يروح بابلو يجي غيره، ما هي متعوده على كده. بقول لك ايه، الحمقه بتاعتك دي اخرتها nothing، فانا علشان خاطرك هعتبر ان انا ما سمعتش حاجه، ده بس علشان مصلحتك. اما عنك يا طنط، اوعدك بابلو ما حدش هيقرب له، لا بابي ولا مازن، ايا كان وافقوا على جوازنا او لا. واظن الكلام كده خلص. استني هنا، انت رايحه فين؟